بتذكير بمكتسبات الدرس السابق. التحولات التلقائية في الأعمدة. تذكير ماذا يحدث في الأعمدة في عمود؟ يحدث تحول تلقائي. ما معنى التحول التلقائي؟ التحول التلقائي للمجموعة هو أن هناك مجموعة كيميائية تكون مقرا لتحول تلقائي. إذا تطورت من دون إعطائها طاقة من مصدر خارجي مثلا مولد. إذن التحول التلقائي ما هو؟ الذي يحدث في الأعمدة هو واحد التحول اللي هو يكون المقر ديالو هو المجموعة الكيميائية، وكتحول فيه بعض الأنواع الكيميائية المتفاعلات إلى نواتج، ولكن دون منح المجموعة طاقة من مصدر خارجي. نرسم لكم الآن العمود باش تفهموا مزيان، عاد ندوزو للدرس الجديد. العمود كما تعلمون من ماذا يتكون؟ يتكون من نصف مولد، نصفين، أي من كأس به النصف العمود الأول، وكأس يوجد به نصف العمود الثاني. في هذا النصف العمود الأول مثلا نصف عمود الزنك، وهنا نصف عمود النحاس. وداخل هذا المحلول، يعني الزنك المغمور في المحلول، محلول كبريتات الزنك. إذا إلكترود الزنك مغمورة في محلول كبريتات الزنك، يعني بمعنى أن فلز الزنك مغمور في محلول يوجد فيه كاتيون. نفس الشيء بالنسبة للنحاس، النحاس مغمور في محلول يحتوي على أيونات النحاس. إذا نصل المحلولين ما يسمى بالقنطرة الملحية. عندما نصل الإلكترودين بدارة خارجية تتكون من أمبير متر وموصل أومي، نلاحظ مرور التيار الكهربائي موجب عندما نصل كوم للأمبير متر بإلكترود الزنك، والأ ديال الأمبير متر بإلكترود النحاس. هنا يتبين على أن التيار الملحة القطب الموجب للعمود هو زائد، والقطب السالب للعمود هو ناقص. إذا ماذا يحدث أثناء اشتغال العمود؟ يحدث أثناء اشتغال العمود تحول، وهذا هو التحول التلقائي، معادلته هي النحاس كأيون، والزنك كفلز، فقيان هذا زدان بلس زائد سي صفر. إذا هذه المعادلة هي معادلة التحول التلقائي الذي يحدث أثناء اشتغال العمود، فهذا يسمى تحول تلقائي. عندنا الآن ماذا يحدث إذا قمنا بمزج النحاس مع أيون الزنك؟ سيدنا نعمل العملية العكسية. إذا هل يمكن أن يحدث تحول بين أيون الزنك وأيونات النحاس؟ فالتجربة تبين أن هذا التحول غير ممكن بتاتا. إذا التحول في هذا الملحة المعاكس للملحة المباشر التلقائي غير ممكن.
إذا فالسؤال المطروح: هل يمكن إجبار هذه المجموعة الكيميائية التي تتكون من النحاس وأيونات الزنك على أن تتطور في المنحى المعاكس للمنحى المباشر للتلقائي؟ إذا الإجابة على السؤال يجب تطرق لهذا الدرس اليوم. هو عنوان الدرس اليوم: أمثلة لتحولات قصرية. إذا هذا الشيء تيقول درنا لكم كتذكير بمكتسباتكم السابقة المتعلقة بدرس التحولات التلقائية بالأعمدة. إذا في الدرس ديال التحولات التلقائية بالأعمدة كنتم تتطرقون لتحولات تلقائية، أي أن المجموعة كتطور من حالة بدئية إلى حالة نهائية دون إعطائها طاقة، أي من تلقاء نفسها تتحول من البدء إلى النهائي. وأعطيتكم مثال هنا لعمود اللي هو معروف جيدا، وعمود داليا اللي هو عمود النحاس زنك والذي يحدث بداخله تحول تلقائي. إذا نمر إلى الدرس الجديد اللي هو الدرس رقم 3 اللي هو أمثلة لتحولات، وهو درس خاص بمسلك العلوم الفيزيائية ومسلك العلوم الرياضية ولا يشمل المسالك الأخرى. إذا عن ماذا سيتحدث هذا الدرس؟ عن تحول قصري. ولماذا التحولات القصرية؟ لأن التحولات القصرية كما تعلمون لها تطبيقات كثيرة في ميدان الصناعة. فمثلا حتى أحفزكم على المشاركة، هذا التحول القصري يمكن أن نجده عند تحضير الفلزات في التصنيع، تحضير الزنك، تحضير النيكل، تحضير الكادميوم. كما يمكن أن نجد هذا النوع من التحولات القصرية عندما نقوم بطلاء مثلا قطعة فلزية بفلز آخر مثل الفضة أو الذهب، حنا كما كنسميو الشلال، يعني نكون مثلا قطعة من فلز ويمكن أن نقوم بتغطيتها بماذا؟ بفلز آخر، الفلز قصد حمايتها من التآكل. إذا هذا التحول الذي بموجبه يتم تصنيع الفلزات أو يتم تغطية الفلزات بفلزات أخرى قصد حمايتها هي تحولات قصرية، ولا يمكن أن تحدث إلا إذا قمنا بإجبار المجموعات تتطور في المنحى المعاكس للمنحى التلقائي. إذا أول فقرة في الدرس سنتحدث عن التحولات التلقائية عندنا فيما سبق، والتحولات القصرية. التحولات التلقائية والتحولات القصرية. أولا نقوم بالتحولات التلقائية. إذا نأخذ كمثال لهذا التحول التلقائي. هنا ندير واحد تقريبا بحال واحد النشاط تجريبي لتحول تلقائي. فهمتي؟ التحول التلقائي الذي سنأخذه كمثال تفاعل ثنائي البروم، تفاعل ثنائي البروم Br2 مع فلز النحاس. شوفوا معايا مزيان. الوغ لإنجاز هذه التجربة تلزمنا عدة تجريبية لإنجاز هذا التفاعل. إذا نحتاج إلى ماذا؟ أولا سنقوم بتحضير محلول يحتوي على البروم وعلى الأيونات ديال البروم وأيونات النحاس ثم النحاس، بمعنى أن المجموعة بدئيا تتكون من 4 عناصر. بدئيا المجموعة بماذا تتكون؟ المجموعة تتكون من العناصر التالية: فلز النحاس، Cu، محلول ثنائي البروم، Br2
ومحلول مائي كذلك لبرومور البوتاسيوم. هذا الصيغه ديال الايونيه هي ك بلس زائد بي. اذا تلاحظون ان المجموعه في البدايه تتكون ماذا؟ من عنصر النحاس ثنائي البروم وك بلس بن. اذا عندما نقوم بوضع هذه العناصر داخل العدة التجريبية هي عبارة عن أنبوب على شكل U مثل هذا، أنبوب على شكل U. هنا نضع إلكترود من النحاس، وهنا إلكترود من الكربون، ونسميها غالبا الغرافيت أو يسمى بالفرنسية الغرافيت. الغرافيت هو الكربون، الغرافيت سي، كربون سي، وهذا سي إلكترود ديال النحاس. وهنا نضع هذا الخليط، يعني محلول ثنائي البروم زائد محلول بلس زائد بن. إذا ما يوجد بداخل هذا المحلول في البداية يكون لونه أصفر أو أزرق، يعني خليط ما بين اللونين الأزرق والأصفر. الأصفر اللي هو أيون بموا، والأزرق هو أيون النحاس. إذا محلول ثنائي البروم، محلول برومو بوتاسيوم، ومحلول ثالث محلول كبريتات النحاس اللي هو سي او بلس زائد اس او 4 بروم. إذا محلول ثنائي البروم محلول هذا هو محلول سي او بلس زائد اس او 4 بروم. إذا أعيد، سنقوم خلال المناولة هذه بإنجاز التجربة هذه. تجربة باستعمال واحد الأنبوب على شكل هذا أنبوب على شكل حرف. إذا أنبوب على شكل ندخل داخل الأنبوب المحاليل الثلاثة: محلول ثنائي البروم، محلول ك بلس بي موا، محلول سي دو بلس اس او 4. ثلاثة المحاليل. الأول غادي يكون فيه بي جوج، والنحاس هو هذا هو النحاس. إذا ماذا نلاحظ عندما نقوم بإضافة هذه المحاليل الثلاثة إلى الأنبوب ونربط هذا الإلكترودين بجهاز الأمبيرمتر. إذا هذا كيتسمى النحاس وهذا كيتسمى الجرافيت. إذا سنشوفوا أن إذا كوم و إذا بجوار هذه كتسمى كوم. وإذا مرت التيار في هذه المنحى مثلا فستقولون أن إلكترون النحاس هي القطب الموجب لهذا العمود الصغير. هذا راه بحال شي عمود، أي أن الإلكترونات تمر في المنحى المعاكس هكذا. إذا بمعنى أن هنا تحدث تفاعل وهنا يحدث التفاعل الآخر. هنا قلنا لكم بأن فلز النحاس دونك بجوار النحاس دونك العملية العكسية غتكون هي أنكم غتشوفوا العكس، ماشي هادشي اللي كتب لكم. بمعنى بجوار النحاس غتلعب دور النحاس يلعب دور الأنود أم الكاثود أنود وهي السالب، وبجوار الجرافيت قطب الموجب يحدث اختزال. إذا التيار يخرج إذا هذه هي التجربة. الآن نلاحظ مرور التيار الكهربائي من إلكترود الجرافيت نحو إلكترود النحاس والإلكترونات في المنحى المعاكس. إذا نلاحظ أنه يحدث تحول
تحول تلقائي بين البروم BR2 والنحاس. إذا أثناء التفاعل تتآكل إلكترون النحاس، بمعنى النحاس يتحول إلى أيونات النحاس، وأيونات البروم تتحول إلى ثنائي البروم. إذا ملاحظات هنا غادي نشوفوا هي الملاحظات اللي غادي نشوفها الكلام ديالو. راه كاين الملاحظة الأولى تتعلق على إلكترون النحاس، يعني أن تآكل إلكترون النحاس. وكيف نفسر هذه الملاحظة من بعد تفسير ثاني؟ ظهور ماذا؟ ثنائي البروم. ندخلو شوية في الديتاي كيف يتم إبرازه. كنديرو واحد شوية الخطرات بالسيكلو إكزام فيظهر اللون يأخذ لونا برتقاليا على وجود ظهور ثنائي من خلال لونه غالبا كيكون مع السيكلو إكزام برتقالي. إذا ظهور ثنائي البروم وتآكل النحاس، بمعنى هنا غادي يكون ماشي ظهور أي اختفاء النحاس. إذا التفسير يكون بكتابة المعادلة، تفسير الملاحظتين. بجوار النحاس هذا يحدث بجوار إلكترون النحاس. بجوار هذا الإلكترون النحاس تحدث أكسدة أيونات البروموس. تحدث أكسدة أيونات البرومو. إذا BR- يتحول إلى BR2. إذا BR2 دونك جوج BR- وجوج إلكترونات. إذا هذه كتسمى أكسدة. هذه تسمى أكسدة، أي فقدان الإلكترونات من طرف الأيون BR. بجوار الإلكترون الأخرى، بجوار الإلكترود الجرافيت. ماذا يحدث؟ بجوار الإلكترود الجرافيت أي الإلكترود هادئة النحاس. ماذا يحدث للنحاس؟ النحاس يتحول CU2 CU زائد ماذا؟ زائد جوج إلكترونات. CU2 زائد جوج إلكترونات تعطي C. صافي؟ أعيد. عندما نضع هذا المحلول داخل الأنبوب على شكل U يحدث تفاعل تلقائي بين ثنائي البروم والنحاس. دونك بجوار النحاس تحدث أكسدة تحدث هنا أكسدة للنحاس. C. إذا CU يعطي CU2 زائد ماذا؟ جوج إلكترونات. وبجوار إلكترون الجرافيت يحدث اختزال لثنائي البروم. إذا BR2 زائد جوج إلكترونات يعطي جوج BR. إذا لاحظوا معي أن BR2 هنا BR2 زائد جوج إلكترونات يعطي جوج BR. وهنا CU يتأكسد يعطي CU. إذا المعادلة الحاصلة
إذا أعيد، ماشي تآكل إلكترون النحاس، يعني تزايد كتلة إلكترون النحاس، تزايد كتلة إلكترون النحاس. وهنا ظهور أيونات أو أيونات نتحدث عن التحول القصري. أنا خديتكم التقصري، دابا كنهضر كاع على التحول التلقائي، ظهور أيونات بN. صافي، الأيونات بN. أعيد من الأول. خلال هذا التفاعل التلقائي وليس القصري، تزايد الإلكترون النحاس أو تزايد كتلة إلكترون النحاس بأن توضع النحاس على إلكترون النحاس. وهنا ظهور أيونات بN بمعنى اختفاء بN2. إذا عموما كيف نفسر تزايد الإلكترون؟ بظهور، بمعنى أن ملي كتزايد الإلكترون بالنحاس، علاش كتزايد؟ لأن النحاس هذا تزداد كتلته. دونك المعادلة الحاصلة شنو هي كتبان؟ المعادلة الحاصلة دابا ما كيكتبوش هادشي، دونك نكتب له المعادلة الحاصلة. النحاس هذا النحاس يتحول إلى أيونات النحاس، وثنائي البروم يتحول إلى بيردون. دابا هذا تلقائي وحنا غادي نقرروا القصري. إذا المعادلة الحاصلة للتحول التلقائي هي عندنا سي يو زائد بN2 تعطي سي يو بلس زائد 2 بN. هذه هي المعادلة الحاصلة، بمعنى أن أثناء التحول كيختفي النحاس ويختفي بN2. النحاس يتحول إلى أيونات النحاس وتسمى أكسدة، وهذا بN2 كتسمى اختزال. إذا النحاس يفقد إلكترونات في أكسدة، وبN2 يكتسب إلكترونات يتحول إلى Br-. صافي، هذه هي. دابا نقوم بحساب خارج التفاعل. حساب خارج التفاعل QL initial. Alors كيف يتم حساب Q initial كما تعلمون؟ QL initial هي تركيز CI2 بلس CI2 بلس initial، تركيز ديال Br- initial au carré. إذا CI2 بلس هو 1 أس 1 و Br- التركيز ديالو أس 2. وهذا التركيز لأن هذا أكو هذا سوليد لا يظهر في خارج التفاعل. دونك Br2. إذا قمنا بعملية وإذا علمنا أن داخل المحلول التركيز هذا Br- initial يساوي 4 مول عريض، وهنا CI2 بلس initial يساوي 4 مول عريض، والبروم وجود 10 مول عريض. إذا ماذا سنجد؟ سنجد أن 0.4 على 2 10 أس 3. إذا قمنا بعملية حسابية ضمن تعطيني شي 32، وعلما أن التفاعل هذا ثابتة ديالو ثابتة التوازن، فهي 1.25 10 أس 26. إذا ثابتة التوازن ديال التفاعل هي 1.25، وخارج التفاعل بإي كما تعلمون في الدرس الأول في الثاني كنا كنخرجوا كإنيسيال ونطبق ما يسمى بمعيار التطور التلقائي. معيار التطور التلقائي
في 3 الحالات. إذا كان خارج التفاعل البدئي أصغر منك نقول أن المجموعة كتطور في المنحى المباشر، وهذا المنحى المباشر، المنحى المباشر، وهذا المنحى المعاكس. غنشوفوا دابا هنا بتطبيق أو وفقا لمعيار التطور التلقائي ماذا سيحدث لهذه المجموعة، وهل يوافق التنبؤ ديالنا هذه النتيجة التجريبية. إذا انظروا للكتابة ديالو راكم عارفينها. عوضنا التراكيز بقيمها، وصلنا لهذه القيمة 32. علاش؟ لأن 4 في 4 16 ياك، وكاين عاوتاني 0.4 هو السي دو بلس، و 0.4 هو تركيز بي ار. دونك هذه راه فيها غير واحد، لا بي ار المهم فين هي بي ار هو 2 كاري، دونك او كاري 4 في 4 16 هي هذيك 32 ساعة. نبدا من الأول. هذا راه تحول تلقائي، راه خلطتو انا مع القصري صافي. هذا راه تحول تلقائي وليس بتحول القصري، تحول تلقائي وغادي نشوفوا القصري هو العكس ديالو. إذا ما يحدث في القصري هو عكس ما يحدث في التلقائي، ولكن بعدما سنتدخل خارجيا. إذا أعيد أن التحول هو بين البروم بي ال 2 محلول والسيريو سيفيليس. وفي هذه التجربة هذه استعملنا واحد العمدة خاصة بالتحليل، خاصة بالتحولات القصرية، ولكن من طور استعملنا التحول التلقائي. فماذا تلاحظون؟ أن النحاس هذا يتآكل سي دو بلس، وهذا يظهر عليه. دونك بالنحاس الذي يتآكل سي دائما الأكسدة تكون في الأنود، الأكسدة تكون أي في الأنود. إذا هذا التحول الذي يحدث تحول تلقائي سي يو بلس بي ار 2 سي 2 بلس دو بي ار 1، هذا هو التحول الذي يحدث. إذا تجريبيا فهو تحول تلقائي في أي منحى، في المنحى المباشر ديال هذه المعادلة، أي منحى تكون هذه الأيونين. غنشوفوا الآن إذا طبقنا المعيار، واش هذا المعيار من خلال التنبؤ هل سنصل إلى نفس النتيجة؟ هل فعلا من خلال القيمة التي حصلنا عليها هي 32، إذا قمتم بمقارنتها مع ك تجدون أن ك هذه مع 32 هنا ك أكبر من كيو انيسيال، دونك كيو انيسيال أصغر من ك، وبالتالي نستنتج أن تطور أن المجموعات تتطور في أي منحى، في المنحى المباشر، تتطور في المنحى المباشر. إذا الكيو انيسيال من 32 أصغر من ك هي 1.25 10 أس 26. إذا تتطور المجموعة في أي منحى؟ المنحى التلقائية، تتطور المجموعة تلقائيا في المنحى المباشر، أي منحى تكون سي يو دو بلس. داكور؟ إذا هنا توافق، إذا هناك توافق، ما بين ماذا؟ بين نتيجة المعيار أو نتيجة تطبيق المعيار والملاحظات التجريبية. إذا نمر إلى الفقرة الثانية دابا. هذه فقرة أولية بحال نذكركم بالتحول التلقائي. إذا الآن نمر تحولات القصرية. إذا ماذا سيحدث لو قمنا بفرض واحد التوتر بواسطة مولد على المجموعة؟ إذا تعود خلاص نديرو تجربة نفس التجربة من هذه الخطرة
سنقوم باستعمال نفس العدة السابقة. لاحظوا معايا مزيان، سنقوم بنفس العدة التجريبية السابقة. إلى هنا إلكترود النحاس، إلكترود النحاس، إلكترود النحاس، وهنا إلكترود الجرافيت سي غرافيت، هذا نحاس. وهنا سنضع نفس الخليط السابق، أي داخل هنا تلقاو ثلاثة محاليل: محلول BR2، محلول K بلس BR موان، ومحلول CI2 بلس زائد SO4 دو. إذا نفس المحلول السابق، لكن سنفرض على هذه المجموعة طاقة، يعني سنفرض عليها توترا. هذا التوتر غادي يكون جينيراتور. نديرو رسالة باش تفهموا مزيان. نشوفوا الآن شكون غتكون إلكترود الجرافيت ولا الأخرى، لأن غادي يوقع العكس دابا، عكس ما حدث في التجربة السابقة. ونديرو هنا مثلا واحد لومبيرمان ونشوفوا التيار من أين سيخرج. إذا ماذا سيحدث؟ يحدث العكس. إذا هذا القطب السالب، هذا القطب الموجب. إذا القطب السالب سندير الإلكترونات كتحرك في هذه الملحة. سنلاحظ أن الإلكترونات كتحرك في هذه الملحة، والتيار سيخرج من القطب الموجب. إذا ماذا نلاحظ بعد مرور مدة زمنية؟ أن واحد الإلكترود، بمعنى قبيله قلنا أن التحول من CI2 بلس زائد BR موان الملحة، هذا غير ممكن، هذا غير ممكن بتاتا. التفاعل بين هذه الأيونين غير ممكن في الملحة المباشر. تعرفون لماذا؟ لأن الكابل اللي هي 1 على K هي 1 على فاصلة 25، والباقي ناقص ناقص 16 تقريبا 7. المجموعة تكون في حالة توازن تقريبا، في حالة توازن. إذا لا يمكنها أن تتطور. إذا ما العمل؟ هو هادشي اللي درنا دابا الآن. غادي نشوفوا واش ممكن أن هذه المجموعة التي كانت غير ممكن أن تتطور في الملحة لتعطي النحاس، هل ممكن أن تحدث عندما نفرض عليها توترا كهربائيا بين مربطي الإلكترودين ديال النحاس والجرافيت. إذا نفس التجربة، غير اختلاف الآن بين التجربة الأولى والثانية. والتجربة الأولى كان التحول تلقائي، وهنا غادي يكون التحول مالو قصري، أي سنفرض بواسطة هذا المولد القطبين ديالو، قطب زائد وناقص. إذا القطب زائد هنا يخرج منه التيار، والقطب السائل تخرج منه الإلكترونات، لأن ملحة الإلكترونات وملحة التيار من الحيين تاع كيسان. إذا هنا شكون غادي يلتقط الإلكترونات؟ إذا سنلاحظ أن هنا تجربة بعد إغلاق الدارة، بعد إغلاق الدارة، بعد إغلاق الدارة ماذا يحدث؟ نلاحظ الملاحظة. تشوف أولا مرور التيار من القطب الموجب ديال المولد إلى القطب السالب للمولد. من القطب الموجب أي مرور التيار من القطب الموجب للمولد نحو هذا إلى التحول. ثالثا من الدرس
سنخصصها للتحليل الكهربائي. التحليل الكهربائي بالفرنسية الإلكتروليز. إذا ما هو تعريف التحليل؟ التحليل الكهربائي، التحليل الكهربائي هو تحول قصري. التحليل الكهربائي، التحليل الكهربائي هو تحول قصري. إذا التحليل الكهربائي الإلكتروليز est une transformation اللي هي forcée. تحليل تحول قصري. ماذا يحدث خلاله؟ تحول قصري نفرض خلاله، يعني نفرض بمعنى on impose. تحول قصري يفرض خلاله مولد خارجي، يفرض خلاله مولد خارجي على المجموعة التطور في المنحى لمنحى تطور التلقائي. أعيد. التحليل الكهربائي هو تحول، هذا إلكترون وهذا إلكترود. فما هو دور المولد؟ المولد لتوتر مستمر. هذا المولد يفرض التوتر الذي يفرضه على المجموعة، فيجبرها يقصرها، هي هذا القصر، يجبرها على أن تتطور في المنحى المعاكس لمنحى التطور التلقائي. هذا هو التعريف ديال التحليل الكهربائي. التحليل الكهربائي تعريف بسيط هو أن التحليل الكهربائي الإلكتروليز c'est une transformation forcée qui résulte de l'imposition، يعني تنتج عن ماذا؟ ينتج عن فرض مولد لتوتر مستمر يجبر هذه المجموعة على أن تتطور في المنحى المعاكس لمنحى التطور التلقائي. هذا التعريف. إذا العدة التجريبية التي نستعملها لإنجاز التحليل، نستعمل عدة لإنجاز عملية التحليل الكهربائي. لإنجاز عملية التحليل الكهربائي نستعمل عدة تجريبية تسمى خانية التحليل الكهربائي أو المحلل الكهربائي. قريتو بالكهرباء إلا تعقلوا تسمعوا المحلل الكهربائي، الرمز ديالو بحال هذا هو المحلل الكهربائي، كنا نديرو له او. إذا نستعملوا عدة تجريبية تسمى خانية التحليل الكهربائي، وتتكون من ماذا؟ شنو المكونات ديال هذه الخانية؟ إلكترودين، من إلكترودين، ضروري يكونوا إلكترودين، هما من جوج إلكترودات، و شحال هو محلول اللي هو محلول وغالبا هاد الإلكترودين غيكونوا من الجرافيت، الكربون. بعض الأحيان كنستعملوا لا أقول دائما وإنما بعض الأحيان كنستعملوا بدل الكربون كنديروا إما النحاس إما النيكل إلى آخره. غالبا في التمارين غتلقاو جوج الإلكترودات من الجرافيت يتكون من إلكترودين ومحلول إلكتروليتي. هذه العدة، يعني جوج هذا ومحلول إلكتروليتي، فالعدة تسمى المحلل الكهربائي. هذا التعريف.
صافي فهمنا التعريف. إذا يعني هو أنبوب على شكل حرف ب. بعض الأحيان ما كاينش بعض الأحيان كنديرو الكأس، كاين مرة كنديرو الكأس بحال هكا، لا حاجة لنا مع الكأس بحال هكا، وكنديرو مولد صافي. هذه كتكون مثلا الكربون، وهذه مثلا الفضة ولا شي حاجة ولا شي سلك، وهنا كنديرو شي صفحة شنو من بعد. المهم إما إناء على شكل أو كأس نضع فيها المحلول الإلكتروليتي والإلكترودات. إذا غالبا ما يكون تكون دونك الخلية تتكون من ماذا؟ من إناء زائد إلكترودات زائد المحلول المراد تحليله صافي. المحلول الإلكتروليتي. دونك ثلاثة هي المكونات. إذا الخلية هي مجموعة مكونة من إناء وإلكترودين ومحلول، هي العدة التجريبية التي تستعمل لإيجاز تحليل الكهرباء. ثانيا المعادلتان بجوار الإلكترودين. كنا شفنا بالنسبة للأعمدة تاهما كانوا جوج معادلات، كاينة معادلة بجوار الكاثود اللي هنا كنا كنسميوها القطب الموجب، وهناك معادلة بجوار القطب السالب وقلنا لكم هي الأنود. تتذكرون عندما نقول مثلا هذا سي يو بلس جي بلس جي، هذا عمود سميتو عمود زنك نحاس فضة نحاس، بمعنى النحاس مالو يتحول إلى أيونات نحاس. هذا سي القطب السالب، وتسمى ماذا؟ أكسدة والاختزال، تسمى أكسدة. إذا الأكسدة فهو أنود. راني شرحت لكم ديك الخطرة تبقاو عاقلين. الألف مفتوحة بالنسبة للأنود وألف مفتوحة بالنسبة للأكسدة، باش تبقاو تذكروا تعقلوا أنود أكسدة. إذا هذه كتسمى أكسدة وهذه أنود. إذا القطب السالب بالنسبة للعمود شكون هو الأنود. الفضة هي الأيون الفضة زائد الإلكترون يتحول إلى فضة. إذا هذه سميتها اختزال وكتسمى كاثود صافي. الاختزال يكون بجوار الكاثود والأكسدة بجوار الأنود. إذا بالنسبة للعمود بجوار ناقص أو القطب السالب للعمود تحدث أكسدة، وبجوار القطب الموجب يحدث اختزال. انتباه، أجي نشوفوا ماذا يحدث بجوار الإلكترودين خلال عملية التحليل. خلال عملية التحليل الكهربائي على بركتي. بالنسبة من التحليل الكهربائي بعد التعريف، عندنا خلال عملية التحليل الكهربائي قلنا أنه يحدث تفاعلين، تفاعل أكسدة وتفاعل اختزال بجوار كل من الإلكترودين. إذا هنا سننتقل للتعاريف. بالنسبة للمعادلات التي تحدث بجوار الإلكترودين، أولا خلال عملية التحليل الكهربائي ماذا يحدث بجوار الإلكترود المرتبط بالقطب الموجب للمولد؟ عندما يقول لكم مثلا هكذا هنا إناء ديال التحليل، إناء التحليل، وهذا قطب موجب وهذا قطب سالب. هذه الإلكترود الأولى وهذه الإلكترود الثانية. هذه الإلكترود المرتبطة بالقطب الموجب وهذه الإلكترود مرتبطة بالقطب السالب، وهذا المولد. إذا الإلكترودات الملحة وهنا محلول إلكتروليتي، بحال مثلا المحلول السابق اللي هو سي 2 بلس زائد جوج بي ام مثلا. إذا التعريف هو هذا تحفظوه، تحدث بجوار الإلكترود المرتبط بالقطب الموجب للمولد أكسدة وتسمى أنود، وتحدث بجوار الإلكترود المرتبط بالقطب السالب وتسمى كاثود. إذا أجرى العكس. انتبهوا جيدا. بالنسبة للعمود القطب السالب للعمود تحدث بجواره ماذا؟ أكسدة.
بجوار الإلكترون المرتبطة بالقطب الموجب تحدث أكسدة. هذا كنت قليلا. انتبهوا جيدا. بجوار العنود تحدث أكسدة. وما هي العنود؟ هي تلك الإلكترون المرتبطة بالقطب الموجب للعمود. هنا الكاثود تحدث بجوارها اختزال. إذا فهمنا؟ دابا شحال من خطره كيعطوكم في التمرين البكالوريا وكيطلبوا منكم تعرفوا على الالكترودين، شكون هي الكاثود شنو هي الانود. اذا هادشي راه عكس ديال العمود. العمود مثلا الا درتكم الزنك ودرت ناقص ودرت هنا مثلا زد دو بلس وهنا سي اي دو بلس وهنا سي اي، اش غتقولوا على هذا القطب الموجب للعمود. هاد الالكترون راه هي بلاصه قطب موجب، ماشي الكترون مرتبطه بالقطب الموجب، لا. الفرق ما بين العمود والتحليل الكهربائي في الاعمده التحول التلقائي وفي التحليل الكهربائي التحول القصري، بمعنى كتعكس الامور. اذا الانود هي الالكترون المرتبطه بالقطب الموجب، والكاثود هي المرتبطه. مثلا بالنسبه لي لكم هكا غتقولوا لي استاذ سي دو بلس وبي موان يتحول الى نحاس. اذا اين هذا هنا سي دو بلس زائد جوج الكترونات كيعطي سي. شفتوها؟ بالنسبه لهذا سي العمليه العكسيه، بي موان غتوقع له اكسده فيعطي بي جوج زائد جوج الكترونات. اذا اختزال بجوار الكاثود واكسده بجوار هذو ما كيختلفوش حتى بالنسبه للاعمده. اكسده بجوار الانود واختزال بجوار الكاثود، سي لا ميم شوز. مي فين تعرفوا على الكاثود والانود؟ الكاثود بالنسبه للعمود هي الموجب للعمود، والكاثود بالنسبه للتحليل هي الالكترود المرتبطه بالقطب السالب للمولد. وهذا توقع لكم من كونفيزيون صافي. اذا فهمنا مزيان دابا هادشي ياك. الان نمر الى الفقره الثالثه. دابا هادشي غندخلوه. يحدث بجوار الالكترون المرتبط بالقطب الموجب للمولد الاعمده. نذكركم بهاد جوج علاقات. العلاقه الاولى وهي التي تربط كميه الكهرباء بشده تيار المار في الذره خلال المده الزمنيه. لنفرض ان التحليل الكهربائي استغرق مده او خلال مده زمنيه. نعتبر ان التحليل تم خلال واحد المده زمنيه تي. اذا خلال هذه المده الزمنيه مر في الذره تيار كهربائي نعتبره ثابتا اي. اذا فما هي كميه الكهرباء؟ اي كميه الكهرباء المتنقله التي نقلتها الالكترونات خلال هذه المده الزمنيه. اذا كاين نفس العلاقات نستعمل نفس العلاقات التي تم تناولها في درس الأعمدة. إذا شكون هاد جوج علاقات؟ نذكركم بالعلاقات، وهو أن كيو كتساوي ماذا؟ إي دلتا تي. إذا هذه كتسمى كمية الكهرباء المتنقلة، وهي الكولوم، كمية الكهرباء المتنقلة في الذرة، وهذه شدة التيار. هذه نسميها كمية الكهرباء، هي الكولوم، وهذه شدة التيار هي الأمبير، وهذه المدة الزمنية وهي بالسهول. هذه العلاقة الأولى. وعلاقة أخرى مهمة جدا وهي كون والفرض. هذه هي نفس الشيء، كميات الكهرباء وهي الكولوم. هذا كمية ماذا؟ الإلكترونات المتنقلة، وهي هذه المول.
وهذا اش كيتسمى فارادي، وهو بكولون مول موازن، كولون مول موازن. إذا جوج علاقات شفتوهم ديجا في الأعمدة، هما اللي غادي نبداو نستعملوهم إن شاء الله لإنجاز الدراسات الكمية، لأن كميا كيف يتم الحساب باستعمال العلاقتين. إذا داكشي كاع اللي قريتو سابقا شنو هما التفاعلات، شنو هي الظواهر التي تحدث، هادشي كله كيفي. لكن عندما استعملوا العلاقتين أكون بصدد إنجاز دراسة كمية. إذا تذكروا بزاف مزيان معايا، هذه اش كتسمى كمية الكهرباء المتنقلة في الدارة تساوي شدة تيار الماء في الدارة مضروب في دلتا تي. هنا ما نقولكمش دلتا تي ماكس، دلتا تي ماكس ما عندناش دلتا، هنا دلتا تي ماكس هي عندما ينتهي أحد المتفاعلين، صافي. إذا في بعض التمارين كيطلبوا منكم مدة ديال الاشتغال، يعني هذا التحليل غيبدا إلى ما لا نهاية. التحليل الكهربائي اون فوا كيسالي واحد اليوم كيتوقف العملية، تتوقف عملية التحليل الكهربائي عندما يختفي أحد المتفاعلين، وهذيك المدة الزمنية عارفين كيف غنديرو نحسبوها. إذا كيو إيكال إي دلتا تي، وعندنا كيو هي ان الكترون، هذه المول، وكملي كنجبدو هذه هي جوج الكترونات. نديرو الجدول الوصفي لتطور مثلا في الأكسدة أو في الاختزال أو المعادلة الحاصلة. مي أنا ننصحكم تستعملوا يلاه نصف المعادلة، ساسيفي، لأن هي باش نبداو نديرو التمارين. إذا واحد التعريف، ثانيا المعادلات، ثالثا كمية الكهرباء. الآن كيف يتطور خارج التفاعل؟ إلا خدينا مثلا هذه العلاقة هذه المعادلة. رابعا تطور خارج التفاعل، تطور خارج التفاعل كيو. هذا الخارج كيف يتطور؟ خلال عملية التطور أثناء التحليل الكهربائي، أثناء التحليل الكهربائي. غادي نشوفو دابا نعتبر معادلة التفاعل القصري، تفاعل أو تحول قصري. نعتبر هذا النوع من التحضير، وغادي نحضرو حنا هنا في هذه الحالة غنحضرو ثنائي الكلور. إذا هناك تطبيق ثاني وهو باش ما نطولش عليكم. درنا هنا أنجدوز سي2 ثلاثة المكونات، صافي هما هذا. إذا التفاعل هو هذا، عندنا 4 الهيدروجين، جوج 4، جوج الأكسجين، جوج كلور، هي هذا تفاعل متوازي. دابا نشوفو التطبيق الثاني. إذا فهمنا التطبيق، وهذا غادي ترسخوا المعلومات ديالكم بخصوص هذا التطبيق فاش غنديرو التمرين. هذا التحضير ثنائي الكلور انطلاقا من دابا الآن غادي نهضرو لكم على الطلعة، توضعات فيزيائية، يعني يستعمل التحليل لتلبيس بعض القطع الفلزية بفلزات أخرى كيتسمى الطلاء، ومنها مثلا الطلاء الفلزي يسمى التلبيس. يلبسون يعني واحد القطعة فلزية بأخرى. إذا هذا الطلاء فيه جوج الأنواع. كاين الطلاء الذي يكون الهدف منه هو تحسين المظهر والشكل، بحال التفضيل والتذهيب، يعني طلاء قطعة بالذهب أو الفضة، هذا اش كيتسمى التفضيل أو التذهيب. هذا كيكون الهدف منه هو إكساب ديك القطعة واحد النوع من الجمالية، يعني أن يكون الشكل و يعني لتحسين المظهر والشكل ديال القطعة، هذا كيتسمى طلاء. أما التزنيق والتمكين أو تلبيس قطعة بالزنك أو بالنيكال أو بالكروم، هذا كيتسمى طلاء فلزي من نوع آخر، يكون الهدف منه هو تفادي تآكل القطعة الفلزية. ملي كيكون عندكم واحد لابيس اون فير وكتخافوا تآكل سكوغول تآكل، ماذا نفعل؟ نقوم بإنجاز أو بتغطية تلك القطعة تغطيتها بالزنك أو بالنيكل، كيتسمى التنكيل أو التزنيق. هادو يعني ترجمة للفرنسية زنكاج
نيكلاج، كروماج الى اخره. والاكثريه كيديروا الكروماج، كروماج والنيكلاج، يعني لحمايه قطعه فلزيه من التآكل. اذا يكون الهدف هنا هو ماذا؟ توضعات الطلاء الفلزي هنا تستعمل تقنيات التحليل الكهربائي. لماذا؟ لطلاء قطعة لتلبيس بمعنى تغطية تلبيس ماذا؟ قطعة فلزية بفلز آخر، تغطية أو تلبيس فلز باش غنلبسو فلز عادي، ماشي الفلزات اللي هي بحال الذهب والفضة، لا نلبسو الذهب والفضة ولا نلبسو الكروم والزنك، بل نلبسو مثلا قطع اللي هي مشابهة ديال الحديد، تغطية فلز بفلز أو بقشرة من فلز آخر، قصد ماذا؟ قصد تحسين مظهرها. هذا قلنا باش يكون تحسين ديال المظهر، تفضيل استعمال الفضة، تفضيل والتدهين. نصح هذه الكلمة، التفضيل والتدهين، أو قصد تحسين مظهرها وحمايتها لماذا؟ من التآكل. إلا كنا الغرض ديالنا هو التآكل، هذا غادي نديرو ما يسمى بالتنكيل، نيكلاج، يعني تغطية بالنيكل، استعمال النيكل، والتزميل بمعنى استعمال الزنك. وكاين حتى الكروماج، ونستعمل كذلك الكروم كفلز. إذا تجريبيا هكذا لاحظوا معي أنه نستعمل بدل الأنبوب نستعمل إناء هذا الخطأ. إذا لإنجاز هذا النوع من التحليل تستعمل كدير واحد الإناء. وشوفوا معايا مزيان في هذا التحليل اش كيكون الكاطود هي القطعة المراد تلبيسه في هذا التحليل. راكي تعطى امتحان التحليل تكون القطعة هي المراد تلبيسها وتغطيتها. تغطيتها هي الكاطود. مزيان. إذا نتوما عندكم شي خاتم بحال هذا خاتم، هو خاتم هو تلبسوه ياك خاتم، نريد خصو يكون كاطود، وهذا خصو المحلول خصو يكون، وهذا نديرو الجرافيت كاربون، وهنا غنديرو مثلا واحد الفيليت بحال قلتو الذهب مثلا بلوس زائد 3 مثلا أيونات الذهب، هذا يعني، أو مثلا أيونات نديرو زيدان بلوس السكر دون. لا نديرو ليس بخاتم وإنما صفيحة، قطعة من النحاس مثلا، أو من الحديد. إذا نريد تلبيس قطعة من الحديد بالزنك. في هذه الحالة خاص تكون ديك القطعة ديال الحديد هي الكاطود. إذا هي اللي غتعطيو الكاطود. إذا في هذه التومالية سيكون هنا في الجينيراتور، أنا نخلي الكورجي وندير هنا ناقص أو زائد. هذه سميتها دابا الكاطود، هذه غتسمى أنود، هي الكربون أنود صافي. إذا هذه سميتها أنود، إذا وهذه كاطود. أنود كتخرج منها دائما الإلكترونات، هذا التيار يخرج بحال هذا ناقص وزائد، وهذه ناقص.
إذا ناقص هي الكاثود، كاثود مرتبطة بالقطر السالب، إذا هذا اختزال. إذا هذه أيونات الزنك المتوجة داخل الإناء غادي توضع على قطعة الحديد، وبذلك نقوم بتلبيس هذه القطعة بالزنك، في حين أن الزنك غادي يحدث أيونات الزنك هنا، وهنا غادي يوقع لنا تصاعد، غادي تشوفوا مثلا تصاعد الأكسجين أو الهيدروجين أو هذا غنشوفوا في التمرين. إذا عندنا اللون هو تحضير بعض ثنائي الكلور، وقلنا ثنائي الهيدروجين وهيدروكسيد الصوديوم، هذا في التصنيع. وكاين كذلك هو تغطية فلزات، توضعات فلزية، هو الشكل التالي من الأمثلة التطبيقية. وكاين عندنا ثالثا وهو تحضير الفلزات أو تحضير الفلزات، لا بريباراسيون دي ميثود. الإنتاج العالمي من الزنك يفوق 50% عن طريق تحليل الكهرباء، تحضير الفلزات مثل الزنك والنيكل والألمنيوم إلى آخره. هذا هو التطبيق الثالث. التطبيق الأول هو تحضير ثنائي الكلور وثنائي الهيدروجين وهيدروكسيد الصوديوم. أما الآن التطبيق الثاني فالفلزات، توضع الفلزات أي الطلاء الفلزي. وثالثا تحضير لا بريباراسيون دي ميثود، في التصنيع كنصنعوا الفلزات عن طريق التحليل الكهربائي. وغادي نعطيكم مثال أو تطبيق ديال الزنك أو ديال النيكل، كيف يتم إنتاج الزنك والنيكل عن طريق تحليل